مين قائد فريق أرماجدون؟ ريتشارد كين. كم شخص هنين؟ ما بعرف. وين موجودين؟ قاعدين بتشاوش باشي بفيلا من الفلل.